السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. بالنسبه لهذا الفيديو غنشوف معكم واحد ليكزيرسيس بالنسبه للماده ديال لا ميكرو ايكونومي. هاد ليكزيرسيس ديال واحد ليكزامان. اذا بالنسبه لهذا ليكزيرسيس شنو تيقول؟ قال لي dans un marché de concurrence pure et parfaite intervient 15 entreprises qui ont une structure de coûts identique telle que le coût total égale 1 sur 2 que au carré plus 2 que plus 2. La quantité demandée est exprimée par l'équation suivante. Quantité demandée égale moins 90p plus 590. Trouver le niveau de prix et de production réalisant l'équilibre sur ce marché. إذا أول حاجة خصكم تفهموها بالنسبة لهاد لا كيسيون شنو المطلوب مني. قال لي لو نيفو دو بري et de production. بالنسبة لو بري باينة يعني لو بري d'équilibre de production réalisant l'équilibre يعني la production يعني la quantité. dans la quantité d'équilibre بالنسبة sur son marché. قال لي هنا بالنسبة لو مارشي يعني بالنسبة لو مارشي ككل. إلا شفتو لو مارشي عندنا 15 انتربريز. إذا خصكم تردوا البال مع لا كيستيون يعني راه يقدر يقول لك هنا ليكيليبر ديال لونتربريز ولا يعني قال لك هنا دو مارشي. اذا عندنا اول المعطيات اللي عندي في لي كيسيون هو الكو توتال لا فونكسيون دو كو توتال و لا فونكسيون ديال لو كو لا كونتيتي دوموندي او بيان لا دوموند غلوبال. اذا ليكيليبر سور لو مارشي اول حاجه يعني اول قاعده غادي تحطوها في بالكم قبل ما تجاوبوا على ليكزيرسيس باش تضبطوا هادشي مزيان هي ان عندنا في ليكيليبر دو مارشي تيكون عندنا لوفر غلوبال تساوي لا دوموند غلوبال. اذا اول حاجه خصني نلقى هو لوفر انديفيدويل يعني لوفر ديال واحد لونتربريز وحده. اذا لي كونديسيون دوبتيماليتي عندنا لو بري ايغال لو كو مارجينال. اذا لو كو مارجينال هو لا ديريفي ديال لو كو توتال على لا ديريفي ديال لا كونتيتي. غادي يعطيني بان لو كو مارجينال تساوي كو بلس 2. اول حاجه لقيتها بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. اذا عندنا لو بري تساوي لو كو مارجينال يعني ان لو بري تساوي لو كو بلس 2. اذا دونك لوفر انديفيدويل هو لا كونتيتي اوفرت بار لو مارشي هي لو بري موان 2 يعني الا حولت بي لهاد الجهه تعطيني بان لا كونتيتي اوفرت تساوي لو بري موان 2. اذا الا لقيتو ليكزيرسيس قلنا عندنا 15 انتربريز ايدونتيك. اذا باش نلقاو لوفر جلوبال يعني غادي نضربو يكفي اننا نضربو هاد لوفر انديفيدويل في 15. اذا ردوا البال مع هادي شحال من واحد يعني تيغلط في هادي. اذا لا كونتيتي اوفرت فوا 15. اذا غادي يعني هاد لو بري موان 2 فوا 15 غادي تعطيني بان لا كونتيتي اوفرت جلوبال ديال لو مارشي ككل غادي تعطيني 15 بي ناقص 30. اذا باش نلقى ليكيليبر قلنا لوفر جلوبال تساوي لا دوموند جلوبال. اذا غندير ليكيليبر ما بين لوفر جلوبال ولا دوموند جلوبال اللي عاطيني وهي لوفر لقيناها. اذا غادي تعطيني بان لو بري ديكيليبر تساوي 5.90 وبالنسبه لا كونتيتي ديكيليبر تساوي 58.5. يعني بالنسبه لقيت لو بري باش نلقى لا كونتيتي يكفي اننا نعوض في لا كونتيتي اوفرت وبيان في لا كونتيتي دوموندي. اذا الى عوضت غادي تخرج بان لا كونتيتي ديكيليبر تساوي 58.5. اذا هادشي اللي كان بالنسبه لهاد ليكزيرسيس راه بسيط بزاف يعني راه اكزيرسيس ديال واحد ليكزامان. من بعد غادي نشوفوا التصحيح ديال لي زيكزامان كاملين يعني غير زيد هاد ليكزيرسيس في هاد لا فيديو هادي. اذا نتمنى يعجبكم الفيديو وبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وما تنساوش تشتركوا في القناه باش تدعمونا بزاف باش نزيدوا لقدام. وشكرا الله يوفقكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.